منافسة قوية بين حمد الله وكريستيانو رونالدو على جائزة الاتحاد الآسيوي. في التفاصيل، أعلن الموقع الرسمي للاتحاد الآسيوي لكرة القدم مساء يوم الأحد عن بدء استفتاء لاختيار أفضل لاعب في منطقة غرب آسيا خلال شهر أغسطس الماضي. وفي هذا الاستفتاء تم تسليط الضوء على لاعبين بارزين قاموا بأداء مميز مع أنديتهم أو منتخباتهم الوطنية في المسابقات الكروية المحلية في منطقة غرب آسيا خلال شهر أغسطس 2023. وشهدت القائمة التي تمت المنافسة على الجائزة وجود 8 لاعبين من 6 دوريات مختلفة في دول غرب آسيا. ومن بين هؤلاء اللاعبين تألق 3 من الدوري السعودي، بدءا من النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو لاعب فريق النصر، وصولا إلى عبد الرزاق حمد الله لاعب فريق الاتحاد، وروبرتو فيرمينو لاعب نادي الأهلي السعودي. وبحلول صباح يوم الأحد نال النجم المغربي عبد الرزاق حمد الله أكثر من 150 صوتا، ليكون ثاني أعلى عدد من الأصوات بعد كريستيانو رونالدو الذي حصل على نسبة تصويت تبلغ 48% من إجمالي الأصوات التي وصلت إلى أكثر من 5000 صوت، بينما حصل روبرتو فيرمينو على نحو 5 صوتا فقط. وتستمر عملية التصويت على موقع الاتحاد الآسيوي حتى الخميس المقبل عند الساعة 8 مساء بتوقيت المملكة العربية السعودية.